سادتي وسيداتي، طيب الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم لحضراتكم نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية والمستهل بأبرز العناوين. لجان الصلح في إقليمي شمال وجنوب البحر الأحمر تقيم أعمالها. فرع وزارة الصحة بالإقليم الجنوبي يقيم أعمال عام 2025. انطلاق بطولة كرة الطائرة الشاطئية لقوات الدفاع على شرف ذكرى عملية فنقل. أمريكا وأذربيجان توقعان شراكة استراتيجية للتعاون الاقتصادي والأمني. عشرات القتلى والجرحى بإطلاق نار لدى مدرسة غربي كندا. الاتحاد الأوروبي يعفي أول سيارة كهربائية صينية من رسوم ب 20.7. السلام عليكم ورحمة الله. عقدت لجان الصلح الأهلية في إقليمي شمال وجنوب البحر الأحمر المصالحة اجتماعات لمراجعة التقدم المحرز خلال العام الماضي، وترأست وزيرة العدل السيدة فوزية هاشم الاجتماعات التقييمية، والتي حضرها الأعيان الذين تم ترشيحهم على مستوى إدارات الضواحي ومدراء المديريات والضواحي. قامت بمراجعة برنامج فض النزاعات الأهلي باعتباره يمكن المجتمع من المشاركة بفعالية في حل مشاكله بطرق عريقة وسلمية. وقد أوصى بتكثيف حملات التوعية التي تستهدف جميع فئات المجتمع لضمان فعالية هذا البرنامج. وأتاحت هذه الاجتماعات فرص كبيرة للمهنيين القانونيين الشباب للتعرف على المجتمع الذي يخدمونه وفهم القيم الاجتماعية الراسخة وأسلوب حياة الشعب الإريتري الكريمة، كما وفرت لهم فرصة طويلة الأمد لفهم أفضل للقيم الوطنية. وأعلن أنه سيتم منح المهنيين القانونيين الشباب برامج عمل تمكنهم من العمل عن كثب مع مجتمعاتهم في السنوات الأولى من خدمتهم المهنية حتى يتمكنوا من خدمة مجتمعاتهم بكفاءة. يعرف أن المصالحة الأهلية التي ترضي جميع الأطراف وتضمن حلولا دائمة للنزاعات وتضمن التسامح والوحدة من خلال معالجة الكراهية والظلم بشكل دائم هي إحدى قيم المجتمع الإريتري التي نفخر بها والتي يجب أن نعمل بجد من أجل توارثها. هذا ويوجد 515 عضوا للجان في 103 إدارات ضواحي تابعة لإقليم شمال البحر الأحمر، و150 عضوا للجان في 30 إدارة ضاحية تابعة لإقليم جنوب البحر الأحمر. أعلن فرع وزارة الصحة بالإقليم الجنوبي في الاجتماع التقييمي الذي عقد يومي 9 و10 من فبراير أنه نفذ أنشطة فعالة في عام 2025 لضمان صحة المجتمع من خلال تحسين كفاءة الخدمات. وذكر مسؤول الفرع الدكتور مانييل محرتاف في تقريره أن معدل الإصابة بالأمراض المعدية بشكل عام ومرض الملاريا بشكل خاص قد انخفض بنسبة 11% بفضل العمل الذي تم القيام به للوقاية من الأمراض وعلاجها. وأضاف أن عدد الأمهات اللواتي يلدن في المرافق الصحية قد تضاعف بأكثر من 200% مع بناء 37 غرفة لانتظار الحوامل للولادة في مختلف إدارات الضواحي الفرعية بمساهمة من الشعب والإدارات. وأشار إلى أن نسبة تغطية التطعيم قد زادت بنسبة 87%، ونسبة شفاء مرضى السل بنسبة 93%، مشيدا بدور الكوادر الطبية المتجولة حيال ذلك. وبحسب التقارير المقدمة على مستوى المديريات فقد خضع أكثر من 10,000 مواطن لعمليات جراحية ناجحة لإزالة المياه البيضاء لمنع الإصابة بالعمى. وذكر مدير عام قسم الخدمات الاجتماعية بالإقليم السيد قال تسفاس اللاسي بدوره بضرورة الترويج للحملات الصحية نظرا إلى أنها تلعب دورا مفيدا في الوقاية من الأمراض، مؤكدا أن إدارة الإقليم الجنوبي تعمل على تلبية احتياجات المرافق الصحية وزيادة مشاركة المجتمع. وحثت وزيرة الصحة السيدة أمينة نور حسين جميع المؤسسات الصحية على العمل بجدية والتعاون لتحقيق نتائج أفضل في مكافحة الأمراض بشكل عام وصحة الأم والطفل بشكل خاص.
في الوقت نفسه تفقدت الوزيرة أمينة الأعمال التي تم تنفيذها لضمان إمدادات الكهرباء والأكسجين في مستشفى الإقليم الجنوبي المرجعي بمندفرة. انطلقت في 10 فبراير فعاليات بطولة الكرة الشاطئية كرة الطائرة الشاطئية لقوات الدفاع بمناسبة الذكرى 36 لعملية فنقل في شاطئ قرقسم. ففي المباريات الافتتاحية وفي منافسات السيدات فاز فريق عنبربب على فريق النسر بنتيجة 2-1 وفاز فريق التحدي على أدرسر بنتيجة شوطين دون مقابل في منافسات الرجال. وستستمر البطولة التي تضم 11 فريقا حتى 15 فبراير وفقا لما صرح به ضابط التعبئة والتوجيه بوزارة الدفاع. وتقام بطولة كرة الطائرة الشاطئية لقوات الدفاع للمرة 12. وسيتقام فعاليات الاحتفال بالذكرى 36 لعملية فنقل في الفترة من 13 إلى 15 فبراير الجاري. أفاد المتخصصون أن معدل وفيات الأمهات عند الولادة انخفض في مديرية تسني بفضل زيادة وعي الحوامل والمجتمع. وذكر الطبيب في قسم التوليد والجراحة في مستشفى تسني الدكتور عبد العزيز محمد سعيد أن الرعاية المنتظمة قبل الولادة تلعب دورا مهما في سلامة الأم والطفل. وأضاف أن في العام الماضي أنجبت حوالي 1700 أم بولادة طبيعية في المستشفى، بينما خضعت 263 أما لعملية قيصرية. وحث النساء الحوامل من المناطق النائية على إجراء فحوصات منتظمة والتوجه إلى المستشفى في أسرع وقت ممكن لتجنب المضاعفات عند الولادة. وأوضح الدكتور عبد العزيز محمد سعيد في الختام أن غرف انتظار الولادة تعد ذات أهمية بالغة في الحد من حدوث وفيات عند الولادة وعند الرضع. أعلن مكتب التعليم بمديرية عرزة في الاجتماعات التي عقدت يومي 5 و6 فبراير الجاري أنه يتم بذل جهود بالتعاون مع الشركاء لتعزيز الأداء الأكاديمي التربوي للطلاب. وتم التشاور على مواضيع ذات أهمية بخصوص الأداء المتدني للطلاب ووضع الطلاب التربوي بشكل عام ونتائج الطلاب على حسب المرحلة الدراسية والمواد، بالإضافة إلى أسباب الرسوب ومقاطعة الدراسة وإيجاد حلول لها. وأفاد مسؤول مكتب التعليم بالمديرية الأستاذ تسفهي وتولد قرقيس في التقرير الذي قدمه أن نسبة النجاح في النصف الأول من العام الدراسي الحالي للمرحلة الابتدائية وصلت إلى 87% و88% في المرحلة المتوسطة و77% في المرحلة الثانوية. وحث المعلمين على الاجتهاد الأمثل والآباء على متابعة أبنائهم ودعمهم من أجل تحصيل أكاديمي أفضل. وأضاف أن المديرية تحتوي على 113 مؤسسة تعليمية من المرحلة التمهيدية وحتى المرحلة الثانوية، إلى جانب بناء مدرستين للمرحلة المتوسطة وواحدة ابتدائية بالتعاون ما بين أعضاء قوات الدفاع والمواطنين لضمان إتاحة الفرص التعليمية بالقرب من المواطنين. وأشاد مدير مديرية عرز السيد رؤسونغ فلماريان بدوره بمبادرة قوات الدفاع والشعب الرامية إلى توسيع المدارس بإضافة الفصول الدراسية لتتسع لعدد الطلاب المتزايد من حين إلى آخر. بعد الفاصل سيداتي وسادتي أعود بالأخبار الخارجية. وقعت الولايات المتحدة وأذربيجان شراكة استراتيجية في باكو تشمل التعاون الاقتصادي والأمني في وقت تسعى فيه واشنطن إلى توسيع نفوذها في منطقة كانت روسيا في السابق القوة الرئيسية فيها. ووقع الرئيس الأذربيجاني إلهام علييف الاتفاقية مع نائب الرئيس الأمريكي جي دي فانس الذي يزور أذربيجان بعد زيارته لأرمينيا. وقال علييف إن باكو وواشنطن تدخلان مرحلة جديدة تماما في التعاون في مجال مبيعات الصناعات الدفاعية والذكاء الاصطناعي، وستواصلان التعاون في مجال أمن الطاقة ومواجهة الإرهاب. تأتي هذه الزيارة عقب توقيع أرمينيا وأذربيجان في أغسطس الماضي اتفاقا في واشنطن رعاه الرئيس الأمريكي ترامب لإنهاء النزاع على منطقة ناغورني كاراباخ.
أفادت شبكة CBC نيوز بمقتل 10 أشخاص بينهم المشتبه به في إطلاق النار إثر حادث إطلاق نار في منطقة تامبلر ريدج بمقاطعة كولومبيا البريطانية الكندية. وعثر على 6 جثث داخل مدرسة ثانوية وجثتين أخريين في منزل تعتقد الشرطة أنه مرتبط بالحادث. وتوفي شخص آخر في طريقه إلى المستشفى وفقا لما ذكرته CBC نيوز، مضيفة أنه تم تأكيد وفاة المشتبه به في وقت سابق. وأفادت الشبكة نقلا عن الشرطة أن 25 شخصا آخرين يتلقون العلاج من إصابات في مركز طبي محلي. يذكر أن حوادث إطلاق النار في المدارس نادرة في كندا. منحت بروكسل أول إعفاء من الرسوم التعويضية لسيارة كهربائية مصنعة في الصين بعدما قبلت المفوضية الأوروبية طلب شركة فولكسفاغن أوتوموتيف بيع طراز كوبرا تافاسكان داخل الاتحاد الأوروبي بسعر يساوي أو يتجاوز حدا أدنى مقترحا للاستيراد. وتعفي الخطوة شركة فولكس فاغن أوتوموتيف الفرع التصنيعي للمجموعة في الصين من دفع الرسم التعويضي البالغة 20.7% المفروض على الطراز منذ عام 2024 بعدما التزمت بحصة استيراد محددة وبالاستثمار في مشاريع كبيرة مرتبطة ببطاريات المركبات الكهربائية داخل الاتحاد الأوروبي بحسب بلومبيرغ. ويأتي الإعفاء في وقت تضخ فيه فولكسفاغن مليارات الدولارات في منشآتها بمقاطعة أنهوي الصينية، وهو ما يرجح أن يعزز الهوامش التي تضررت بفعل هيكل الرسوم الأصلي وفق بلومبيرغ، في خطوة قد تفتح الباب أمام شركات أخرى مثل BYD لاتباع المسار ذاته نحو السوق الأوروبية. لقي ما لا يقل عن 9 أشخاص مصرعهم في جزيرة مدغشقر بالمحيط الهندي عقب وصول الإعصار المداري جيزاني إلى اليابسة مصحوبا برياح تجاوزت سرعتها 195 كيلومترا في الساعة بحسب ما أعلنت السلطات. وأصدرت هيئة الأرصاد الجوية في مدغشقر تحذيرات باللون الأحمر لعدة مناطق محذرة من احتمال وقوع فيضانات وانهيارات أرضية مع تحرك الإعصار عبر البلاد التي يعد معظم سكانها البالغ عددهم 31 مليون نسمة من ذوي الدخل المحدود. وأفاد المكتب الوطني لإدارة المخاطر والكوارث بأن 9 أشخاص على الأقل لقوا حتفهم نتيجة انهيار مبان، فيما أصيب ما لا يقل عن 19 آخرين. ختاما سيداتي وسادتي لنشرة الأخبار إلى حضراتكم تذكير بأبرز العناوين. لجان الصلح في إقليمي شمال وجنوب البحر الأحمر تقيم أعمالها. فرع وزارة الصحة بالإقليم الجنوبي يقيم أعمال عام 2025. انطلاق بطولة الكرة الطائرة الشاطئية لقوات الدفاع على شرف ذكرى عملية فنقل. أمريكا وأذربيجان توقعان شراكة استراتيجية للتعاون الاقتصادي والأمني. عشرات القتلى والجرحى بإطلاق نار في مدرسة غربي كندا. الاتحاد الأوروبي يعفي أول سيارة كهربائية صينية من رسوم ب20.7%. انتهت نشرة أخبار المساء قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإلكترونية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.